صباح الخير. صباح القلابية بدها كوي. والله القلابية يا جماعة الخير لبسناها بدون كوي، معليش استنوا هيك داخلين شوي على الصلاة فاضطريت البسها على طول. شايفين من هون كيف مطعوجة؟ الجو محلاه والشمس محلاها. جمعة مباركة علينا وعليكم يا حبايبي. الأجواء خيال خيال خيال. جماعة الخير عندي تعليق بسيط، بس تعليق جدا بسيط للناس اللي بتقول ما في نت بسوريا وسوريا نت ضعيف وسوريا. هلا حسب المناطق للصراحة، okay في بعض المناطق فيها النت ضعيف وفي بعض المناطق النت فيها ما شاء الله، مو 4G يعني 5G حتى كمان، عرفتوا كيف؟ يعني على سبيل المثال، تمام، هاي جوالي، okay لو ارجيكم هلا النت، لا رغم شو هذا الجوال انا ماني حاط فيه لا شريحة ولا اي شيء، تمام؟ شوفوا، تمام، شابك من جوالي، شابك من جوالي اللي عم صور فيه حاليا، تمام؟ شايفين شابك، شابك نت، يعني ما عندي نت، يعني هلا انا اذا بطفي ما عندي نت، okay شوفوا، تمام؟ لو اورجيكم ما شاء الله قوة النت. طيب نروح على اليوتيوب، okay نفتح اي مقطع مثلا، دقيقة بس نفتح اي مقطع، اي مقطع. هذا مدته قديش؟ مدته دقيقتين. شايفين؟ شوفوا عم كر هلا، شايفين؟ هي انا عم كر كثير كمان يعني. طيب هذا مدته 5 دقايق، okay شوفوا هي قوة النت عندنا بسوريا. للناس اللي عم تقول انه ما في نت بسوريا، هاي انا شابك، يعني انا فعليا شابك نت، شابك. okay ها هذا مدته قديش؟ 10 دقايق تقريبا. شايفين النت يا جماعة الخير؟ ما في، يعني ما no comment للصراحة، no comment. شو بدكم أكثر من هيك إثبات؟ ما بعرف شو حط لكم. طيب هذا مدده ساعة و42 دقيقة، okay ساعة و42 دقيقة. ها نمسك الخط هيك كامل عشان لا تفكروا اني انا عندي نت من جوالي، فما بالكم من جوالي الاساسي اللي حاط فيه ال SIM card واللي انا منه شابك النت، عرفتوا كيف؟ الحمد لله. لا النت بسوريا يا جماعة الخير يعني قوي قوي جدا جدا. فللناس اللي بيقولوا انه النت ضعيف وما في شبكة ومدري، لا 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 ما في من هالشيء. هلا حاليا بالشام النت ما شاء الله يعني مثله مثل اي بلد تاني. وعشان للمعلومة الناس اللي نازلة من برا وما عرفانة انه كيف تسوي النت، تمام، اذا بيكون جوالك او بيكون النت عندك 3G روح لاي، فلما تحطوه 4G خلاص يعني عندكم النت ما شاء الله. وعبوا باقات، فيكم تعبوا باقات 10 جيجا، 20 جيجا، 5 جيجا، 13 جيجا، 70 جيجا. هلا انا الصراحة انا جوالي يعني بعبيه 30، لا عفوا 70 جيجا و800 800 دقيقة اتصال يعني. ف لا الموضوع النت لا تحاتوا، لا تاكلوا هم، الموضوع النت عندنا ما شاء الله مجنن، حتى الحمد لله 800 دقيقة اتصال يعني. ف لا الموضوع النت لا تحاتوا، لا تاكلوا هم، الموضوع النت عندنا ما شاء الله مجنن، حتى الحمد لله 800 دقيقة اتصال يعني. ف لا الموضوع النت لا تحاتوا، لا تاكلوا هم، الموضوع النت عندنا ما شاء الله مجنن، حتى الحمد لله يعني بعض البرامج ما عاد بدها VPN. سناب شات قبل كان بده VPN، سناب شات حاليا بدون VPN. كثير برامج ما بدها VPN صارت عندنا بسوريا. ف شوفوا جالس احمل ستوريات، تمام، شايفين جالس احمل ستوريات، story ورا story، story ورا story، story ورا story. Skickad هي باللغة السويدية يعني يرسل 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 يرسل. شايفين قوة النت؟ شايفين 4G، 4G يرسل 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 يرسل. ما شاء الله. شايفين؟ يعني شو اي سناب شات وبدون VPN. بعيدا عن موضوع النت يا جماعة الخير، اقسم بالله انا جالس في السيارة حر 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 حر، يعني عم تطلع درجة الحرارة 17، بس يعني اكثر من 17. شوفوا شوفوا هي شوفوا هي AC شغال كمان. والله اني شوبت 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 بشكل مو طبيعي. احيانا الاجواء بالنهار بتصير شوب كثير والله، تمام، بس بالليل بها بتعدل الجو، okay. بس حاليا اني انا والله شوبت، يعني بما معنى الكلمة. شوي تاني راح اشتح الجلابية او الثوب، يعني عرفتوا كيف؟ ما شاء الله الشمس ذابحتني للساعة عن جد. اني انا ليش معذب حالي؟ نسكر هذا، خلي الشمس او هذا يغطي علينا عن الشمس. المهم يا جماعة الخير، طلعت جبت كم هيك يعني غرضين، وزحمة اليوم بشكل مو طبيعي، مو طبيعي الزحمة اليوم والله. والله العظيم صار لي على هذا الشارع واقف شي تلت ساعة، بس على هذا الشارع تلت ساعة من الزحمة. المهم جبنا نعنع، بندورة، كيليين، فليفلة، ولحمة ناعمة مفرومة على الماكينة. كرمال اليوم أكلتنا شنو يا جماعة؟ اللهم صل على النبي. أكلتنا اليوم كباب هندي، كباب هندي بالفرن هيك يعني أمره حركات وبركات. خلينا نرجع نسكر هاد لأنه شايفين ما شاء الله غطت على الشمس. ف yep المهم نرجع لموضوعنا. فمثل ما شفتوا كيف ورجيتكم هي اللقطة هيك انه كيف كنت عم بحمل ستوريات على سناب شات بدون ما، يعني ما في اصلا لما صرنا نشغل VPN لسناب شات صار سناب شات يعلق. تمام، هلا الحمد لله سناب شات صار بدون VPN. وهذا هلا عطى رباعي وعود يا عمار طلع من وراه. يا جماعة الخير اليوم اكلتنا عالمية، اليوم اكلتنا كباب، كباب هندي، كباب هندي وبيتزا وحركات وبركات، وجبت لهم هون نعناع وبندورة ناعمة وفليفلة حمراء. أهم شيء فليفلة حمراء، فليفلة خضراء. شايفين فليفلة خضراء؟ هي بتخلي الواحد يفلفل عن جد على المزبوط يعني. فهون اللحمة شوفوا ما شاء الله، طبعا فيها دهنة شوي. هي لحمة ناعمة مفرومة على المكنة. لما كنت تروح عند اللحام مثلا اطلبوا هيك لحمة ناعمة مفرومة على المكنة وتكون فيها شوية دهنة، تمام، وتكبكبوها بقلب الصينية، فبتطلع غير شكل. والجو اقسم بالله ولا اروع، ما شاء الله.